Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام إن هذا اللي دحان دوعلكم دحان حاضركم أملا علم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا حدش سخونكم كعمان قاعد احنا مسخهم النغلنا ناي كل شيء عمد مستي نايز بيت سبنا أكال كوينكم كتقصلوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جبروا لايكن شيرن غيركم نخصهم عوون بخبرن عدمكم سمعتنا زي أجداس إيو نبرة هزمنا أي شيء زل سمعتي لايك غيركم جمروا بليز هزبه سمعوا له ليتن كترن بحرن صحرن يلنا نمس وزلنا از انفورميشن زي كلنا يتغارو زملكت بتمصلاتنا تحيز زلو مريتنا زملكت ندعرهيكم سلدلنا نبل زلنا سؤال كايكونن حنا غنزب واصلنا ينلكم زي غورلنا يملكم لايك غورو وسمعوا نهم مهارلو من كم زوت وسدو زلو من كم زوت فوق زلو فتاويهم صلايهم انه فلطتهم هزبنا لعلنا تحتن نبلو زلنا ايمو لايك غيركم جمروا زي باخبروت يزحتكم تعبتنا يدزلخو اتوم اورومو خنديز اكل شرحكم زغور زلو اب معراب تግራይ مصيوم انتاي كم زغور زلو بتعامي بزغرم بزسدمم زدي نبرت ناي تغارو وسيدم ገንዘብ ተለቅሕሙሉ ሚሊዮናት ተለቅሕሙሉ ካርታ ናይ ሓሰት ካርታ ስሪሖም ናይ ሓሰት ኩሉ ነገር ስሪሖም ከም ንብረቶም መምሲሎም ስሞም እውን ተየጣቀሰ ብዝርዝር ክነግረኩም የብቻ ምሳይ ጸኒሕኩም ስምዕዎ بتعامى أجداس ينوح جزء حزكم يسنحن هزجن تنزرزر أنتم كم معراب تقرأ إذا ما صاحم من الوقت يوتيوب زي كلوكم يخلقن ناعتهم نجروهم عبيك قبلي انتهي بهالبوتا خمسة حرجة وصيت خمزلو سنة عسرت شعات إذ بهالزلو لما عند خندي معلتهم مخان صحاف اللي سمعتي بحبشة لما عندي كندي كم مخانو صحاف اللي نحنا هذا جون 21 هذا لنا عسران حدن جونين هذا لنا حلتشحن عسران حمشتن بناي حبشة عام خندكم مخان هذا بناي حبشة أمسح فمو زلو لسنة 19 2017 يزبل سنة 10 شعات خلتشين 10 شعاتن يتحرج وصي زلو بعصو عبي كم مخانون بزرزر كنقركم من الشعب مترشا مساي جنحو هذا نحد حديو كنقركم يه حبيرنا نسمع يو انقري جزاوت يو ما خينا كومباينر مولو اين جنت زبزح جزاوت يو ناي نقدي درجت ناي منوريا جزا تبهيلو زتفل عليه يو أزيجن عبي كم زركب ياو حمارة أيو كله أو حمارة حتى ما زل أيو عبينا قبلي بيجينا خبابهم مخانون صحيفهم ولو خنقرك منا تزرزر زلو سمعوا بتشا كلهم كشعمت أرشام ساي سمعوا نزماد زلو بيتسب زلو نخسمعوا شير جورو لايك جبر وخا كلن لعي هذه انت عايز بزلو قصري كاب حدا خشع عسرته نبرتيو حراج وزي زلو كاو كل زغر ماكم او زيك تفلطو زلكم إذا جنزب إذا بوتاز النهيو عم عرب تقرأي زجاج أوستز النهيو إذا جنزب تلك يحمل زلوا عب أرسي زلوا نقد بانك يم تلك يحملوا أرسي أوروميا وشت زلوا ينزيد فلتوه باشا أرسي سيريز بحال كبابي سيري التبحال عب أرسي يوم تلك يحملوا تنقد بانك نمنتا ناي أورومو يجارت ولو حراجي وصولو نلوكم زلنا وي حدا جنرال كون يخل أورومو تولادي وي حدا نجادا انفستر يلو مصيو زريفو أفراريحو خارتاوسيو خون يخل جن سمعو كله ناي حمورا أو حمورا أيو نزل نقد بانك يخلق حوز قبا نيرو ويك عاما أبشر خيدي يخو قبرو نير تخاف عاما ناي قندريو تلقي حلو قبل زقبو نيرو هذا جن تناي حمورا مريت عاب أرسي سري أسيسي أروسي سريت ختم أيو أريسي خامة تزون ناي أورومي أيو كاو يتلقيو عاوز اللي نقد بانكيو حرجوس يوزنيو هذا يجن حمارة أدراشو نقركم قدامي مونورا جزا أيو مونوريا جزا عاب حمارة دركب ست وردا ستي تبللو قبليه حدا ناي بوتا صفحات 320 يتخارتا قطري حو زبار ما زبار 8 6 زبار ا 84 حمشته 85 ناي قرتا ملعل واغا 5 مليون 598 شحن 11 قرشن قرتا زكايدلو عام بعصو يو بقلص قرتا ما يكونن من كغزو خمس دلي وزلو ميفلط يوم
ስለዚህ እዚ ናይ መጀመርያ እዩ ካልኣይ ናይቱ ቦታ ስፍሓት 500 ካሬ እዩ ካርታ ቁጥሪ ሑ ማ 9916 አ 84 585 ናይ ጨረታ መነሻ ዋጋ 4 ሚልዮን 616 ሽሕን 484 ምስ 44 ሳንቲም እዩ ጨረታ ህዝዩውን ብዕፁ እዩ ሳልሳይ ሞኖርያ ገዛ እዩ ዝዩውን አበይ ዝርከብ ሕሞራ ሰቲት ኩሉ ቱ ገዛ ዝርከበሉ ሕሞራ እዩ ሕሞራ ጌርኩም ወሰዱልይ ሰቲት ወረዳ ኢሎም ሰቲት ኢሎም ወለው ቀበሌ ባዶ ክልተ እዩ እቶ ካሬ 400 ካሬ ዝዓረፈ እዩ ዝቦ ዝገዛዙ እቶ ናይቲ ገዛ ካርታ ከዓመ መረጋገፂ ካርታ ሑ ማ 9194 አ ባ 2 ዝባር 85 ጨረታ ዝካየደሉ ዋጋ ማለት እዩ መነሻ ዋጋ 961 ሽሕን 896 ምስ 80 ሳንቲም ጨረታ ብዕፁ እዩ ሳልሳይ እዩ ራብዓይ ሞኖርያ ገዛ እዩ ዝውን ኣብ ሕሞራ ዝርከብ እዩ ሰቲት ወረዳ ቀበሌ 2 ናይ ቦታ ስፍሓት 870 ካሬ እቲ ካርታ ቁጥሪ ሑ ማ ያው ሕሞራ ማለት እዩ 9778 አ 84 585 መሸጥ ዋጋ መልዓሊኡ ማለት እዩ 6 ሚልዮንን 823 ሽሕን 36 ቅርሺ ክደግመልኩም እዚኣ 6 ሚልዮን 823 ሽሕን 36 ምስ 70 ሳንቲም ጨረታ ብዕፁ ማለት እዩ ራብዓዩ ዝነገርኩም ሓምሻይ እዚ እውን ሞኖርያ ገዛ እዩ አበይ ዝርከብ ሕሞራ ወረዳ ሰቲት ቀበሌ 1 ናይ መሬቱ ስፍሓት 650 ካሬ እቱ ካርታ ቁጥሪ ሕሞራ 130 289 አ 84 58 መነሻ ዋጋ 2 ሚልዮንን 282 ሽሕን 511 ምስ 93 ሳንቲም እዚ እውን ብዕፁ ጨረታ እዩ ሓምሻ እዩ ዝነገርኩም ሰማዕተይ ሻድሻይ ሞኖርያ ገዛ እዩ እውን ኣብ ሕሞራ ዝርከብ ሰቲት ወረዳ ዝርከብ እዩ ቀበሌ 1 እዩ እቲ ካሬ ዝሰፍሕ እዩ 1576 ነጥብ 5 ካሬ እዩ እዚ ሞኖርያ እዚ እውን ሞኖርያ እዩ ግን ሽሕን ገለመለን ካሬ እዩ እቲ ካርታ ቁፅሩ ሑ ማ 13029 1 130 291 ዝባር አ 84 5 ዝባር 85 እዚ እውን ጨረታ ብዕፁ እዩ ሻውዓይ እዚ ናይ ንግዲ ቦታ እዩ ኣብ ሕሞራ ሰቲት ዝርከብ ቀበሌ 4 ካሬ ቁጥሩ ካሬ ስፍሓቱ ማለት እዩ ናይቱ ድርጅት 300 ካሬ ካርታ ቁጥሪ ሑ ማ 9779 ዝባር አ 84 58 5 መነሻ ዋጋ እዚ ናይ ጨረታ መልዓሊ ዋግኡ 5 ሚልዮንን 426 ሽሕን 954 ነጥቢ 19 ጨረታ እዚ እውን ብዕፁ እዩ ሻውዓዩ እዚ ሻምናይ እዚ እውን ናይ ንግዲ ቦታ እዩ ሕሞራ ሰቲት ወረዳ 4 ቀበሌ 400 ካሬ እናወዳእኹ ሰማዕተይ ሕሞራ
861 ا 84 5 زبار 85 ملعل واقع نايزي كعمن مشطيو 5 مليون 992 شحن 196 مس 92 سنتيم ጨረታ بعصو زيون تاشعاي زيون نقد بوتا ايو او حمورا ستيت زركب قبلي حدا يزيون كاري 54 كاري ايا نطب 33 54 نشتي حنتي متط بيتيا تخون زيا اتو خارتا قصرو حوما 230 285 زبار ا 845 زبار 85 اتو مشط واقع 613 شحن 540 يتمنشا زيك عم بعصويو تاشعاي زيون نقد بوتا ايو حمورا ستيت وردا بعد حدا زيون 5 يغرتا 10 بس هي لك 10 تمرت بيت يزيو تمرت بيت متما يوحنس زلو يزي متما يوحنس تግራይ كونن مثلا عدم حرايو متما يوحنس ناي تغارو خون يخل زيون حدا وقبلي مالتيو 4500 كاري تمرت بيت يزي سمعتي اتو خارتا قصرو EN بادو حدا اتو مشطي ملعل واقو 13 مليون 770 5 152 مس 31 سنتيم زيون ጨረታ بعصويو ازي ما برهرهن يو ماكيناون نጨረታ زقربت حنتلا كومباينر نايسلدا قصرو ليو تارغا كلت 23 85 اورو يزبل اورومو مخانو بزيون الرغاغصو اورومو مخانو تزوسدو زي او اورومو زلا كومباينر ون ጨረታ وصياتو للا سباي زچارت شطو زلو حدا جنرال كوني خيل لكم يه ابداري قرنچاف زتبدرلو زخل يتلقحلو ابيو ارسي سيري تبحال كتمالا ارسي وشتي او اوروميا ماخل اوروميا مالتي نزيد فلطو ناي حمورا ناي معراب تግራይ مريتس اب سيري ارسي شيار يطليو ايشي زي نايتا ماكين نايتا كومباينر كعم من الشواقع 3 مليون شوعات 260 شوعات شحن 0 ايو زيون بعصو كچارات يو يوم زلنا دلو ازي ما ساسبيا يبللو متحساسبي له عام تچاراتوج يچارتا سندون زي ملس 300 قرش خفيلكم كتوصو تخوليكم ጨረታ ዝካየደሉ بعصو جميرو نقد بانك او حمورا جان تكل ارسي سري او حموران جان تكل سرين قرنچاف او غندرون يጨረታ حكايد تحرج زرزرو لطيفلكم اللهو كاو نواسدكم تحاتاتلو ونبرز زلكم ازين تايزر يكا ناي اورومو بلصقنا كندي زاكل نبرت تغارو يزرف كم زلو كندي زاكل محعمه بقطتا تواغا هذه 6 مليون 5 مليون 3 مليون قلمه لزبحال زلو كاو 3 4 عصف زوص خون يخيل زياتهم كن حنتي سنتيم زيوصولا سلازخونت حنتي 9 سنتيم تا نا ايثيوبيا 9 اي مثلني نا امريكا قيحه 1 سنتيم مدابيا ابا ناي ايثيوبيا كن سيلفر انديا كما انتيوصول يوم ازي ويت خارتا اچور بيروم وسيدم ولو خافت تግራይ ወይ ከዓመ አጭወር ቢሮ መውጽኦም ተኻርታ ተለቅ ያመሉ ብዙ ሞት ዋጋ ይልቅሕሉ ተዋጋ ምክንያቱም ምንም ስለዚህ ይውጽሉ በፍርቅ ዝሸጠውን ኮን ይخሉ እዚ ዓብይ ገበን ይዝካየድ ዘሎ ዓብይ ገበን ዝغለይ ንብረት ናይ ተጋሩ ንብረት እዩ ንብረተና እዩ ናይ ኩልና ንብረት ጌርኩም ወሰድዎ ኣሕዋትና ፍቲ ብጥሜት ይሞተለው
حواتنا بتميتن بقمالن بقرن بصحين أفتي يرغفون لو أبيه مع عسكرو أفيستال نحمشت عامت نربعة عامت يساقي له نبرتهم قنشية له زي أنجت كحرر زي بلن تأي خحرنا تأي يوم صبوا يزلوا تم مرحتنا صباح دحر صباح النوالو عبي حمد تلعيل صباح نقوها بكاس حامل حدا اختكود يخم انتيلوهم زي عمس يوم كنا قرنا ايام حايل حامل حدا اختكود يخم يلكم كاوخت حامل حدا كتمصي ياخد كيديا مسكرم حدا عم كلهم يو ويك عامي هو كمن وني لوم يكو بقلسي اي ملسلكم لي لوم يحدق زه هذا كن كملسي انت زملس يحيش وللو تيمصو حراج حرجنا عدنا نتو يزني هذه ناب معراب تقراي مصلو يوم تقارو نبرتهم كل يوم كغورو يوم يلم سلوز فرحو هذه النبرت شوت يوم زلو لناكم من دقمنا دقاقمنا جنكه ازغلي انتم معراب تقراي كوينكم اذا نبرت تعدوا زلكم ام حرايكن اوروموخن تقرايكن ويو لكم ناي سب نبرتيو برهاصهم زعدقوا برهاصهم سريحهم زسرحوا مريت زسرحوا غزاوتي زمسرحوا درجتيو ازي نزل عالم كصنحلنا ايلكم تعشخم تتجاريتكم نسخاتكم يخم تخسروا مخسار طرحونه يكونن ناي تغارو مخانو نافلطكم زچبربره چرتا مخانو نافلطكم سلاز عدكم وختقصعوا ليكم ناب حق قريبكم كتقصعيكم مخنياتم بعال نبرت اندحر كوين خاابي من شيطلو كله اصاريكم يكم كشيطو تخولو كتغزو تخولو سلازي شهاط اي طرح يكونن جزا ايون ويولخا زغبر كان تغبركا يتملطن كلن كتملساين كلن هذا بعصو زبሃል زلو سلاز رخبنا ينا نقالع زلنا وزي سمعتي كله نخسمعه شير غورو لايك غورو ناولكو نهزو زي اهلني كشعز قصل غزي سلام دحانو على دحان حدرو تشاو